اهلا اهلا البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو ديالي بالصحة والسلامة باش كتمناو. وخوتي الدراري والميمات كاع اللي كيتابعوني، كندير لكم هاد التحية ديالكم خاصة. ولاي واحد جديد دخل عندي ولا يجي واحد دخل، شي وحده دخلت عندي جديده، مرحبا بكم. كما كتشوفوا معايا هنايا البنات، فقنا انا وامي على الروينه هنايا في هذا المراح هذا. قلنا نديرو له واحد ال ménage خفيف طريف، درنا ليه مع حيت الشميشه دابا اليوم تبارك الله، قلنا ارا نديرو زعما نسيقوه. سيقنا المراح وقديناه وحكينا مزيان دوك القنايات وداك الشيء. المهم اللي صورت لكم راه صورت لكم، واللي ما صورتش راه ما صورتش، حيت البنات كنوري لكم غير داك الشيء اللي مهم. بالنسبة لهاد المراح هذا هنايا، حيت عندنا الضوايه فيه محلولة، كتدخلنا فيه الغبرة وداك. عندك شي بحال ديال الريحة صافي. دابا نخوي وحده، دابا نخويها ونرد هنايا جافيل. وما تقبتيش هذا من تحت؟ متقوب مزيان باش قبات وتعلمات من هذاك. راه نشوفهم واش دابا انت جديتي شنو، ورينا شنو درتي هنايا. صبر مازال غيزيد مازال. شنو درتي هنا؟ القهوة ياك؟ القهوة، هذيك القهوة اللي كتبقى كنطيبوها في الكوكوط ديال القهوة، داك التفال ديالها كنجمعو حتى جمعتو ودرتو هنايا، وشديت القزبور حبوب وغرستو تما. فكرة زوينة. طيب. فكرة زوينة. ودابا راه طلع السم. دابا ها هو كينبت وكنرشو بحال هادي. شنو في هادي؟ غير الماء. ماما ياز الماء مزيان، ياز الماء صافي، وكنديرو في الشمس. وكديري حكرة كنشوفو ليها في الشمس كل نهار. صافي صافي. اشنو شي حيت كانت عندنا العجاجه مؤخرا، ودرنا واحد ال ménage خفيف ودورنا الماكينة وصبنا هنايا، صبنا الحوايج ونشرناهم هنايا في السلك. ايوا صافي قدينا الحالة، وهانتوما كما كتشوفوا معايا من بعد ال ménage اللي درنا، المراح نقيقي وزوين تبارك الله ومبرد. كيعجبني ملي كتكون هنايا الحارة نقية، على الله غير تبقى هكايا. كيعجبني لو كان تبقى هكايا حارة نقية ومقاده ومتوله ومقاده، ولكن ما يمكنش. هنايا كما كتشوفوا معايا ملي كنا كنديروا ال ménage ضروري ما يكون الغدا داك الساعات بطبيعة الحال كيطيب. دورت ما ديك الكوكوط هكا ديال المرقه بالبطاطا هنايا وجلبانه، ودارت معاها شاركت معاها هاد البطاطا مشرمله وزعلوك. ايوا صافي الخبز ديال الدار. وخليكم معنا البنات في la vidéo ديالي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo اليوم spécial، غادي يعجبكم ان شاء الله انا متاكدة. هنايا كما كتشوفوا معايا البنات، من بعد ما تغدينا درت هذيك العشية هكايا، كمشيت لعند واحد مول المحل عنده داكشي غزال، فيما كيجيب عنده جديد كنمشي ضروري نضرب دويره عنده، كنشوف داكشي اللي جاب. وهذا عنده داك المعينات كيحمق، كيجيب الصراحة داكشي زوين والاثمنه مناسبة. البنات النمرة غادي نحطها لكم هنايا بطبيعة الحال، ديما كنشارك معكم البنات اي حاجة كتكون فيها الهوته ولا شي حاجة فيها هكايا زوينة و solde، راه كنحط لكم الرقم ديما البنات باش نتوما تستافدوا. بالنسبة اللي كاينين في تيزنيت راه غادي يستافد اكثر، حيت راه غادي يتواصل مع الرقم وما غادي يقول لك المحل فين كاين. بالنسبة اللي بعاد بحال بعادين مثلا اكادير ولا هذا، راه كيدير sur commande. ايوا صافي البنات، وداكشي زعما غيوصلك كيف ما هو، يعني ما تخافيش زعما من تقولي الكيسان غادي يتشققوا ولا يتهرسوا، راه كيقاد داكشي على حقه وطريقه عاد كيصيفط. ايوا صافي هنايا ديك اللعيبات اللي كنت سولتو ماما عليها على حساب الزيت كدير فيها وكترش مسمن، كترش المقله بها، راه هي كاينه عند هاد مول المحل، هادي خداتها حتى هي ورخيصه الصراحة. المهم هي النمرة هنايا اللي بغات شي حاجة. بالنسبة للقلع دابا العواشر دابا العيد غادي تحتاجو ضروري القلوعه، والقلوعه اللي كيجيب غلاضين وزوينين. هنايا مطيشه دايرة 12 درهم. ربي السلام. اليوم غادي نديرو المشوي في الفاخر. خليكم معايا البنات. هنايا من بعد ما ضربت هنايا دويره عنده في المحل، شفت الجديد اللي عنده. الصراحة داكشي زوين، انا كيحمقوني المعينات اللي في الصفر والنقري، كيعجبوني الصراحة. وهنايا دزت عند واحد المول اللحم، خديت la dinde. هنايا كيلو ديال la dinde غادي نشويوه مع الفاخر ونشويوه مع المجمر ان شاء الله، نديروه فوق المجمر نشويوه، نديروه قطبانه. كان كيقطعو وانا نقول له في التالي قبل ما تقطعو غير خليه نديه هكاياك حتى للدار. هنايا على ما تغسلو امي وقاداتو، دارت ليه الخل وسميتو، وتخليه حتى يطلق فيه داك الخل وهذا، حيت الحامض ما كانش عندنا متوفر في الدار. وصافي درت له غير الخل وخلاتو كيرقد فيه حتى البلاتي، وعاد تعاود له الغسيل الثاني والثالث. ايوا صافي، هنايا البنات من بعد ما تغسلوا غادي ديرونا ان شاء الله فوق المجمر قطيبات. بالنسبة للمطيشه حتى هي كنت خديتها ب 12 درهم البنات، تبارك الله وصلت على النبي كلشي غلا. ايوا صافي، خليكم معايا البنات، ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالنا. خرجناه لبرا. تخنقنا في الدار، جلست فوق السداري. هانتوما البنات، هيا درتو فوق المجمر دابا وراه دخلاتو من برا، واحد البرد عندنا برا اليوم. ايوا حتى تحضروا ان شاء الله العشاء. هذا هو عشانا البنات اليوم. وهنايا البنات دارت هنايا حتى la sauce، ها هي دارتها، هي la sauce طيبتها. المهم نقول لكم المقادير ديالها ساهله بزاف. هنايا شنو فيها ماما؟ درت واحد نص بصله قليتها بالملحه حتى قليتها، عاد درت مطيشه حكيتها، درت فيها شوية التحميره، شوية ديال الكمون وشوية ديال التحميره. ملي طابت تتعلكات بحال هكا، كتجي زوينة، ما كتجي لا حامضه لا حتى شي حاجة، فهمتوا؟ كتجي معلكه. ما كتبانش فيها كاع البصله. ما كتبانش فيها البصله، كتعطي داك المذاق ديال البصله، كتجي زوينة. ايوا صافي، خليكم معنا. دابا غادي تسخن حيت طيبتها، دابا راه رجعتها تسخن، غنحضروا العشاء وما تمشيو فين. ما تنساوناش بالبصيمات ديالكم عافاكم، الله يعطيكم الستر، حيت اش كتدخلوا كتفرجوا في الفيديو حتى التالي وكتنساو لينا البنات بصيمات. بالنسبة للمقادير كيفاش شرملات la dinde، هو راه الطريقة البنات فايت déjà شاركتها معكم في القناه، وان شاء الله غادي نعاود نحط لكم هنايا على جنب المقادير والطريقة كيفاش المقادير اللي درت فيهم في الشرموله، ساهل ودغيا دغيا.